بس كليت. واو. وهلا اجت مرحلة فتح الهدايا، وهلا اجت مرحلة فتح الهدايا طبعا، وبتشكر لكل واحد جاب لي هدية. وهلا خليني ابدا في اول هدية. هذه هدية ساندرا، وهلا بدي اطولها. ثقيلة. wow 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 wow. mug زي ما انتم شايفين. هيا افتحيها افتحيها. ها لا هذا الفيونكة اللي عليها. هلا بدي افتحها واورجيكم اياها. فيها كمان شوكولاتات. سهرة جميلة السهرة الليلة. يلا خليني اعين اشوف اعين ال mug. معاه معلقة، وفي زي هذا، وهي المعلقة جنبه، وفي شوكولاتات، وهي المعلقة زي ما انتم شايفين مرسوم عليه بسكليت. wow، عامل شراشيب كتير فخمة. وبحب اشكر ساندرا، وبحب اقول لك بسلم ايديكي وبحبك كتير كتير. خلينا نروح على الهدية الثانية. هذه الهدية من عمر ابن عمه. طبعا جايب لي ارقام. فكرني بالروضة، طبعا انا بالصف السادس هو بالروضة. وبحب اقول شكرا. في كمان هدية خلينا نفتحها. جاي كرتونة يما، وهلا بدنا نشوف ايش شو فيها. مبينة فخمة. ياي بطة، نشوفها بتضوي. طلعها من اللي بضوي هدول الفخمات. يلا، وشكرا يا عمر على هديتك. نروح للهدية الثانية. هذه من دانا. خلينا اشوف شو جايبالي دانا. شفتي مسكانة خلاها يا ناس. طلع ماسكات دبدوب الزهري. بحب اقول لدانا شكرا شكرا كثير يا بنت عمو، وشكرا. نروح للهدية الثالثة. هاي من جودي. هاي من هيك كيس من برا. ياي، هاي في ميدالية حمراء، لا ما افخمها. وفي كمان حصالة، هيها حصالة كل السمايلات. هفتحها عشان اورجيكم اياها. هيها. وكمان هنروح للهدية الرابعة. هاي من جوري. بحب اقول لجوري شكرا كتير. ياي، هاي ما بدي افتحها لانه ابيض بتوسخ. طلعوا ما احلاها، هاي السمكة لابس طاقية سودا ومغلفاها يا اختي ماسكاها. واحب اقول لجودي لجوري بحبك كتير. نروح للهدية اللي بعدها. هاي من لانا صاحبتي، هي وديالا. اول اشي فيها وردة، هاي الوردة طلع ما احلاها. وفي شوكولاتات. اول اشي في شيبس دوريتوز. اول اشي في شيبس دوريتوز، هيا هاي شيبس الدوريتوز. وفي كمان هاي شوكولاتة تويكس. وفي كمان كيت كات. والله سهرة فخمة، والله فخمة السهرة اليوم. في 4 ب4. وفي كمان 1، هاي number 1. وشكرا يا لانا، وبحب اقول لك شكرا كثير كثير وبحبك. هاي الهدية من مجود بنت عمه. ياي مفتاح، هذا الدفتر اللي معاه مفتاح لونه اخضر وهيك من ورا. وين المفتاح؟ هاي المفتاح، هفتحها عشان اورجيكم اياه. معاه مفتاح يعني ما حدش بيقدر يفتحه. هاي المفتاح، هاي الدفتر، وفي كمان هدية نفس تاعت عمر، بس هاي لونها زهر. احلى اشي، هذه اشي بتضوي جاد. خلص عادي، المهم هاي شكلها فخمي كتير، اللون الزهري لون المفضل. وشكرا يا مجيد، بحب اقول لك. وهاي هدية حمود اخويا. ياي عروسة باربي، بس انا هلا كبرت يعني، بس عادي برضو بحتفظ بيها برميها. وهاي هدية صاحبتي ألما. شوف هدية مبكتة وراح افتحها. لا مبينة من هان، بس برضو هفتحها عشان تبين. بس هيك بتبين برضو من هان عادي. وطلعوا ما احلى تبعونها، عن جد عجبتني الهدية. ويسلم ايديك يا ألما، وبحبك كثير كثير. وهيك خلص الهدايا، وبحب اقول لكل واحد جاب لي هدية بحبكم كثير كثير، يسلموا ايديكم. وهيك صار لازم نقول بدنا ننهي الفيديو. لا تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe. هيك صار لازم نقول سلام. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.